الوجه الآخر للشرف. مرة مستطرق سألني شنو فرقك انت وابن البرلماني؟ وانت شو نفس العمر؟ قلت له هو الفرق واحد، امه شبعانه رواتب وامه شبعانه قهر. القصيدة جامع بار، يلا اختار. جامع بار، يلا اختار. العاهر رقصت بالجامع والمومن اذن بالبار. لو ينذبح حسين ببيتك وبدم اخوانك تتمضمض والعتبة تعثر المختار. ولو باقوا وجه الله الغافل بضحكة طفله، ولو شموا زلف التابوت وباقوا تركية من الرحلة. والبردي يحكمونه بحجة لا وجفوف الهوي الرادت تشهد خصلة بشعر الهور. بوق السلة وبوق البستان من الشجرة الآخر قطرة وخذنا عور، بس لا تبوقون العصفور ولا تحجون العبوة ببيتي وسكتون الدار ودور. يا مسؤول شوية تهدى، شوية تهدى وصير إنسان. كرشك من يكبر بعيونك تصغر بعيون الجوعان. وما قل لك بطل لا تبوق، لا لا ظل بوق. ما قل لك بطل لا تبوق، لا ظل بوق، بس من تحط رجلك بجيبك حط لك قطرة ب10 حلوق. ومن ينشق حلقك بالضحكة اذكر ثوب امي المشقوق. وجهك ندم من التبريد ووجه امي مخضرة لفتوق. هو الضاحك ماي بصدره شو فهمه وانت المحروق. يا مسؤول ابنك من يحتر ياخذ راتب كم مخنوق. هم مجرب جيبك فارغ ويحرجك ابنك بسوق. وهم مجرب مشلول انت وابنك يبكي وقايد جوع، وحرب ايران بجيبك تركض والفكه بظهرك مطبوع. واللي يدفع مليار بسهره مثل الدافع باب الزهرة. مذموم وداعت كل شايب قاعد وعثره وعوشيه وبكته وظهره. وراكض شيب براس الراحة، والياكل حق امه وطفله مو ماكل تفاحة ادم، ماكل ادم والتفاحه. واللي يخنق عيديه جاهل خانق كثين من سكينة ومتمرجح دخان بخيمة. اعطش واشرب بيض جيوبي وللرشح هوست بغيمه. اغفى صوت ابني فززني، اغفى صوت ابني فززني. بويا المسؤول الحط يمنه شفته بتالي الليل يحوم ومفرع راس الدربونه وشالع من عفتها قصيبه وبيده مصلايه مضيع الله راد يصلي وفات الكرسي ذبها وضم القبلة بجيبه. الله يسلمك. الله يسلمك.